يوم جميل شوية، بعد ما دفت بقت شوية بردت يعني. احنا ماشيين دير جنسهم شنو ذاته. دير ماشيين، الناس ماشية جايين دير من بريم زي ما شايفينهم، العيال بتلعب في الشارع. عندنا هنا دي المعاهد بتاعت المدارس البريطانية في الحتة دي هنا. احنا ماشيين ده بقى الحتة دي اسمها السيلاند. كان عاملينه زي منتزه كده، وفيه ألعاب بتاعت أطفال ومراجيح، والناس بتجي تقعد فيه، لكن الأيامات دي فيه صيانة مقفول. عندنا هنا ده بتاع حلويات، هنا الناس قاعدين. ده هنا ده دريم، هنا دريم باستا وبيتزا وحلويات، والناس قاعدة في الشارع برضو، بتكون قاعدة قدام محل. وعندهم فوق محلات برضو للناس ممكن تطلع تقعد فوق زي ما شايفين. الناس بتجي تشيل سفري، ممكن يعني احنا قريب مننا، يعني زي 50 متر مننا من البيت. جاي ده الشارع كده بوديك طوالي لحد من البري بتاع البساط، وفي صالات بهناك، وفي سوق شعبي، وفي اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، زي سوق صغير كده بهناك، في صالات وفي مدارس برضو بهناك. يلا الصالة دي بهنا دي اسمها الربوة، دي كده هنا على البحر. الموية حاجة جميلة شوية. مالك ولا شيء. شايفين على الكورنيش الشارع وديك طويل. دي الموية، شايفين الموية. طبعا الدنيا ليل، طبعا ما بتصهر شديد، لكن بنشوف منظر الموية مع الأنوار مع الموية كيف حاجة جميلة جميلة. ده الفندق يهو بتاع الربوة، وجنبه الصالة بتاع الأفراح، صالة جميلة جدا جدا. طبعا احنا بيننا وبينها يعني المهم قطعة البحر دي كده بس الموية، لكن في الكوبري بينات يعني ممكن تعدي، يعني ده جزء من لسان البحر، جاي من البحر الكبير عندنا جاي هنا. كله شايفين ده كله شغل الأستاذ أو إيلا، هذا الوالي السابق قام لنا بالشغل الجميل ده. ورد من حتات البحر دي، يعني الحتات دي كده كانت كلها بحر، دي كانت كلها بحر لحد هنا، دي كان كله لحد الزلط كده تقريبا، لحد نهاية الزلط كده ده كله كان البحر، وتردم بقى كورنيش للناس بتيجي تقعد فيه. يلا هنا الكورنيش اللي هنا ده ناس خفيفة ما زي هناك. هناك طبعا الكمية بتاعت الناس بالجزء الثاني البغادي أكتر من هنا يعني بسيط. وفي صالة احنا ماشيين عليها هناك، لو شايفين الأنوار دي الصالة بتاعت أتنينا. يلا هنا في الحتة دي في الناس اللي بيعملوا القهوة والجبنة والشاي، بيجي بتاعنا الآيس كريم حايمين في، يعني المهم أي حاجة أنت محتاجة لها بتلقي، يعني تيجي تشرب جبنة. وفي فرشات زي ما شايفين، في فرشات كده، في فرشات مفرشة فبيجي بس عشان فيها ناس قاعدين أصور لكم هناك. يلا ده هنا بتاع جبنة في الحتة دي.
يلا هنا بكونوا فرشين فرشات. الناس اللي بتجي ممكن تجي تقعد في الفرشات دي وتقعدي وتطلبي جبنة على يعني قاعدة كده على البحر يعني. يلا بهناك الأنوار اللي بهناك ديكي دي حتة اسمها تلاب، اللي هي الأنوار البعيدة ديكي بغادي شفتي ده محل الايس كريم. كنت اصور لكم مكاننا لكن الكاميرا اكتشفت انها ما كانت شغالة لانه كنت بتكلم ما منتبهة. و زي ما شايفينه هنا الناس، ودي كباين عاملينها، شايفين دي كباين قدام المحل فيها كراسي وترابيز، برا في كراسي ودي الأرضية، وهنا الناس هناك في كراسي شايفين حتى جميلة كيف. هنا يلا الحتة دي هنا بيعملوا فيها البيتزا، المحل هنا بيعملوا البيتزا، وتابع للمحل الثاني هناك عندهم الآيس كريم والحلويات باستا وكيك وكل الحاجات يعني اللي انتوا بتكونوا عايزينها، يعني تخطر ببالك كلها عندهم موجودة هنا. بعدين المحل يلا عندهم فوق ما عارفة ما ظاهر لكم، احنا ما قعدنا فوق، قعدنا تحت. الفوق هناك في محل الإضاءة القزاز ده، دي فوق هناك زي صالات كده، الناس ممكن تطلع تقعد فوق وتاكل فيها، وهنا يعني جميلة شديد. وفوق برضو في السطوح برضو عندهم السطوح وجميل شديد. هنا ده الشارع كده، ده شارع طريق نظيفة. بعدين أهم ما فيها إنها حتة نظيفة يعني ما وسخانة، نظيفة شديد، نظيفة نظافة. بس في كنيسة كنت عايزة أصورها لكم ضاغط مش شايفين هذا المحل جميل جمال. هي دي كدايسنا، بيقولوا الكدايس، بيقول لك كدايس بورسودان زي ما شايفين طبعا كلها إشاعة. يلا دي شايفين الكابينة من فوق، كل الكباين عاملة كده جميلة يعني.